عليك يا شهر الخير، رح ترجع بهجتنا غير. رمضان بالمشهداوي متعة وتوفير كتير. رمضان بالمشهداوي.